طلع بباب علي أيها الذهب، واخطف بأبصار من سروا ومن غضبوا. وقل لمن كان قد أقصاك عن يده: عفوا إذا جئت منك اليوم أقترب، لعل بادرة تبدو لحيدرة أن ترتضيك لها الأبواب والعتب، فقد عهدناه والصفراء منكرة لعينه وسناها عنده لهب. ما قيمة الذهب الوهاج عند يد على السواء لديها التبر والترب، تأتي له من أقاصي الأرض طالبة وليس إلا